كمتي تفودي محرت كازت رايوم مدفاي منيسكا مدحان كاريو بسم الله وولد ومنفس قدوس هذا أملاك آمين. سلام زقار أملاك يزحلكم لعبي قناة تخاتلتي كمين يخم كميك أنيهم شمباي إنيو 10 كفالي جنة مونكوسات زبل حزنا لكم وزئنا لنا جميرنا كشان فسم سنايز عن حيث خلالكم أولا موك أريسكا تقاوا ولأمو نبيخا تخيد دليخا زبل أريسنا نيرنا نسو دما نافتم حواتي مونكوساتي كوازحومن كرئيومن نفس وكفهم كمي كمزلو رئي دما سرحهم كزخاخرم بلو دقيمو دما اتي أبا سلم تايخاقي اتي فراتات أبكدانكا ألقيوكا يوزلخا ولو اتي شيطانكا نتم حواتي مونكوسات مقويكو خنامية تساكيمو يزلخو بلو أبا مقاريس ازي كله إلو اندقنا مسحاتاتو دما شيطان اوو حانتي انت زعجواتو حانتي أروالو إتا زقرب كل انت زعجواتخا كالي أقروالو حانتي كابزعتان كم اتعقو دما رقز أنيا يلو ملسلو منقدو كتس ألم إتي أباخا كسابتي شيطان سملس نافتي منقدو إنا أقامته يزقب نبرم شيطان تموليسو مسمسقو كا إهيدا إتي زمس أكا نجر تعويت كالدو إلو حتتو إتي شيطان جنا من كوينن كاباي حاجز رخيبا دا كعوت إلو ملسلو سلمنتاي دا زي تعوت كايلو مسحاتتو دما كلهم حديقومني بمخاب أبلعلي إن عبي أنلعالو ولا حد كواتم أقوى نسحتتي خجبر جزارسو أي حدا كان بلو أبا مقارس دما أو ولا حدا مع حزا يبلكان إلو حتتهم إتي شيطان أو حدا أقوى علني جنا حدا تراي كلهم دحري موالو نسو تراي إتي زئززني نسوون انتدا رئني كم سألايقو زرعي سوغز إيو زخول بلا إتي أبا خا نحزن إزي حاوزي سمو من يبال إلو حدثهم إتي شيطان دما سيبا سيوبوتيوس إلو من قدو كتسألا شعو أبا مقاريسي كافتي زنورو بوتا تنسيو نافتم منقواسات كخيد بتي قلقلت وردا يتم منقواسات كا أبو أم كمس مسرايو بتحقواس ستي هوسانا نانسنسو تقبلوهم أونا مقاريسي كزارو مثل زمسلم دما نفس وكفهم كا بيتهم أسرايوم انتخوانا جنا أونا مقاريسي بزعوا منقوس سيوبوتوس تراح حتاتا نسخا بحقوس تقبلو نبيتو وصدو إتم كالوتخا بحوار نعللو نبوهم يصبيو نورو أونا مقاريس دما نتيحاوم كمي أهلخا يويتك كمي أهلو قلا تبلندو أليكايو النابلة علالو جمرالو سيبوتوس جنا سلاز حافر حجي دحان ألخو صبقية زلخو إلو ملسلو إتي أبا جنا أنا عمري ملوء بتارير منعني ننوح زمن نوركم كل سوكا زحبي خبرن معارك النبرني زي كله كبري إنها لوني كمون شماقل سوعي كنسي نايزمت تصور فتنا شيطان عزيو زساقين زلو بولو سيبوتوس دما بحقي أبويا أنا ون إمنني نسيو زشجرن زلو بولو أبا مقاريس كساعتي قال زفتحلو كم حدا بزح زتشجر حمومن
بحساو زودا قنسب إنا مسألة كساوتي حاو زنسا إتي ممخنايو كأسألة دحرزي كل دما كساع معازيخا تسقوم بلو كساعة شعان تساعات معالتي إلو مسمال سلو دما كاولومي ندحار كساعة شعان تسقوم كل جيزي أزوتير كاخا كاونجلن كاوكالوت مصحافتن كا أنبب انت دعا إتي حساب موزيكا جنا حسابك ناي لعلي سماي يكون امبر ناي مدراو نيجر أيتي تأمت إزجاويركا خحجزكا يقولو مهارن مخرن بزي من قد زي خا إتي منوكس حساو جلسن تنسان أبا مقاريسكا نزي منوكس أتواويو نبرهو تملسا كم قدمو نبتا من قدي نات أمتا خلقا نخالاي كزي إتي شيطان كمت أرايو ناوي دا تخيد على خايلو حاتتو شيطان كا أنا نفتم حواتي كيدا سرحهم كزخاخرو زخيل زلخو إلو حلفا كافتم منوكسات بوزحي كملس كل دما إتي قدس كما يالو إحوات بولو ملسيت شيطان دما نيو كلهم أو حماق يوم زلو زبل نبرا إتي يابخا كمي إلهم بولو إتي شيطان دما ملسو كلهم كم انسساتات برخا كونو بملياتهم كا عبل علي نعوي اللعلو إتي زخف نجر دما انت إيو إتي تأنكي أي فلت أنية جناتي زسمعنن زئززنن زنبر حدا حاوكا كي تعرف تقومت إلني بزخوان نجر نحقتاتي فتصيمو أي سمعن زلو كلهم كاواي كرحقو فتو سلازي أنا سلازي ناوزي بوتا زي بوحد ننوح زبالة جدي كي ملس محيلا لخويلو كدا فقرو بلاديوسي حادة جيزي كمزي زسعبيلو تراخا كما عتتات حانتي معتي أو نمقارس نحادة منوكس كوز خدمو حميمو رخوم عبيتو زخوان زبلع نجر سلا زي رعيلو دما جلدو تبولعو ألا كايلو حاتتو إتي منوكس كا عبيو لسلس كتشا دالية نيرا بولو ازي مدنق عبا ازي نزي مسمع عوين كورن كونسو نخالي سب كيل آخا اتي ننويحن أدكامن من قدي كتش كيولو مئنتي فقرحاو نافتا كاواتهم ناي 100 كيلومتر رحقات زنبرا ختما اسكندريا بحل خيدو اتي منوكس اتا زدليا كتشا أمسألو زيخا اتي أبا بمنوكسات كسع خندي كم زي قدسن أو حواتو زلو درت ألو فقري يريكا أبلعلي خالوت فتسئمكا زي مفراد حدا كافتي فلوت طوايو أبلعلي كالوت زي فرد يقرأ بهالن محارن مخانيو زيخا نتي زي فردكم نتي كيف فردكم أي تفردو ماتيوس زبلنا جناخ ماتيوس معرف شوات فقد حدا جناخ حنا أقوى انت كنا ويسي ملا خاف سماي بزي ازي نحنا سوخنا لكم ونجل كالي ونجل انت سوخ لكم نسو وكز يخون قالاتيا معرف حدا فقد شومان تزبل مصحفاوي حكي مركز بمقوار ايو بزي قدس تغوارو ازيخا نوزحان كسع نايتي زي تقدس حوراوي ناورا مليسوهم ايو نزي دما ازي حجي
ኣስዒቡና እዚ ሕጂ ኣስዒቡና ንሪኦ ሓቀኛ ዛንታ የረጋግጾ። ብዛዕባ ቅዱስ መቃርዮስ ከም ዝበሃል ኣብ ናይ ሓደ መነኮስ ቤት ዓገብ ክፉእ ነገር ተገይረ። ኣቡነ መቃርዮስ ምስ ሰምዐ ግና ፈጺሙ ኣይተቋየቖን። ብዛዕባ ቅዱስ መቃርዮስ ከም ዝተባሃለ ኣብ ናይ ሓደ መነኮስ ቤት ዓገብ ክፉእ ነገር ተገበረ። ኣቡነ መቃርዮስ ምስ ሰምዐ ግና ፈጺሙ ኣይተቋየቖን። እቶም ካልኦት መነኮሳት ግና ፈጺሞም ክዕገስዎ ስለ ዘይካሉ ነቲ መነኮስ ሰበይቲ ናብ ቤቱ ክሳዕ እተኣቱ ይሕልውዎ ነበሩ። እዚ ምስ ኮነ ድማ ገለ የሕዋት ደው ኢሎም ነታ ሰበይቲ ከየውፅኣ ክሕልውዎ ከለዉ ገለ ኸዋቶምካ ናብ ኣቡነ መቃርዮስ ከይዶም እቲ ዝኾነ ነገር ነገርዎ። ንሱ ግና የሕዋትየ እዚ ነገር እዚ ኣይትእመንዎም፣ እዚ ክቡር ሓውና ብፍጹም ኣይውዕለን እዩ በሎም። ንሳቶምካ ኣቦና በጃኻ ናብኡ ንዓናይ እሞ ብዓይንኻ ምስ ረኣኻ ነቲ ዘረባና ክትኣምኑ ኢኻ በልዎ። እቲ ቅዱስጋ ተንሲኡ ናብቲ ቤት ናቲ መነኮስ መጽአ። ንሱ ሰላም ኩሉ ከም ዝመጸ ተመሲሉ ነቶም የሕዋት መነኮሳት ግና ካብኡ ቁሩብ ርሕቕ ክብሉ ኣዘዞም። እቲ መነኮስካ ኣባ መቃርዮስ ሰላም ኩሉ ከም ዝመጽእ ምስ ፈለጠ ዝገበሮ ጨኒቕዎ ነፍሱ ኣንፈጥፈጠ። ነታ መርዓትካ ወሲዱ ኣብ ትሕቲ ዓብዪ ንጽባ ኣእትዩ ነቲ ንጽባ ገልቢጡ ሓበኣ። ኣባ መቃርዮስ ድማ ናብታ ቤት ኣትዩ ኣብቲ ልዕሊ እታ ሰበይቲ ተሓቢኣትሉ ዝነበረት ንጽባ ኮፍ በለ። ድሕሪዚ ነቶም መነኮሳት ክኣትዉ ኣዘዞም እሞ ነቲ ቤት ፈትሽዎ፣ ዋላ ሓደ ነገር ክረኽቡ ኣይከኣሉን። ነቲ ንጽባ ግና እቲ ሽማግለ ኣባ ከተንስእዎ ብዘይምኽኣሎም ክፍትሽዋ ኣይከኣሉን። ምስቲ በዓል ቤት መነኮሳት ምስ ተዘራረቡ እቲ ቅዱስ ክወፁ ኣዘዞም። ንሳቶም ምስ ወፁ ኸዓ እቲ ቅዱስ ነቲ መነኮስ ብኢዱ ሒዙ ሓወየ ፍርዲ ናይ እግዚኣብሔር እዩ እሞ ካልኦት ከይፈርዱኻ ከለዉ ገዛእ ርእስኻ ፍረድ በሎ። ብድሕሪኡ ሰላም ኢሉ ገደፎ። ኣቡነ መቃርዮስ ናብ ደገ ምስ ወፀ ኸ ኣንታ ከምኡ ነቲ ክፉእ ብምስታርካ ንፈጣሪኻ ዝመሰልካ መንፈሳዊ መቃርዮስ ብፁዕ ኢኻ ዝብል ድምፂ ተሰምዐ። ኣንታ ከምኡ ነቲ ክፉእ ብምስታርካ ንፈጣሪኻ ዝመሰልካ መንፈሳዊ መቃርዮስ ብፁዕ ኢኻ ዝብል ድምፂ ተሰምዐ። ካብዛ ዓለት እቲኣ ኸዓ እቲ መነኮስ ካብ ክፉእ መንገዱ ተመሊሱ ንፉዕ ጥበበኛ፣ ፃዕረኛ፣ ሃርበኛ፣ ጅግና መነኮስ ክኸውን በቕዐ። በዚ ኸዓ ብዙሃን ሰባት ንኣቡነ መቃርዮስ እዚ ቅዱስ ንኣምላኹ ዝመስል ክቡር እናበሉ ተዛረበሉ። ምክንያቱ ከምቲ እግዚኣብሔር ሓጢኣት ዓለም ዝኸደነ ከምኡ እውን ኣቡነ መቃርዮስ ብዓይኑ ንዝረኣዮ ሓጢኣት ሓው ከም ዘይረኣዮ ነቲ ዝሰምዖ እውን ከም ዘይሰምዖ ኮይኑ ስለ ዝተሰተረ ዝኸደነ እዩ። ካብ መዓልትታት ሓንቲ መዓልቲ ሓንቲ ጸላኢ ሰናያት ዘለዋ ሰበይቲ ጸልዩ ንኸውፅአላ ናብ ኣቡነ መቃርዮስ መጸት እሞ ሓደ ካብኣቶም ከምቲ ተወዲ ምሕረትካ ዘጥራዮ ምድፈይ መሊስካ
ምድሓን ካሬዮ